أو مع. محورنا الأول اليوم على الفلسطينيين في البلاد الانخراط في المجتمع الإسرائيلي، ضد أو مع. وعلينا أن ننخرط في كل المؤسسات ما عدا الأمن والخارجية. نقطة سطر جديد، هذا هو الموقف. فيش خوف من التهويد لما يكون في الفلسطينيين انخرطوا بشكل كثير كبير بقلب دولة إسرائيل لا تريد العرب أن يكونوا يهودا ولا تريدهم أن يكونوا إسرائيليين 100%. محورنا الثاني اليوم، الأحزاب العربية السياسية هي إخفاق قيادي كبير، ضد أو مع. هنالك إخفاق سياسي كبير خلال 20 سنة الأخيرة، يجب أن نراجع أنفسنا في هذا المضمار. أيمن. أولا أنا أجدني أتفق مع دكتور أسعد حول دور شعبنا وقياداته في السنوات السبعينيات. لا شك أن السنوات السبعينيات كانت السنوات الأهم، صنعت الحدث الأهم هو يوم الأرض، أقامت الأطر الوحدوية العربية، ومن بعدها لا يوجد أي تنظيم حقيقي للجماهير العربية سوى السبعينيات وما تلا السبعينيات مثل إقامة لجنة المتابعة في العام 82. محورنا الثالث، يجب أن تقوم دولة واحدة لشعبين، ضد أو مع. أسعد. طبعا رجوعا إلى ما هي الأهداف، حتى لو تنازلنا عن قضية اللاجئين وقضية القدس كما لم أقل. لا أنا أقول بشكل واضح، لا أنا أعرف موقفها تماما. لو تحدثنا فقط عن الفلسطينيين بإسرائيل، ما هو المشروع الجماعي للفلسطينيين بإسرائيل؟ محورنا الأخير اليوم، يجب أن يكون هناك نضال عربي يهودي مشترك، ضد أو مع. أنا لا أفعل ماذا يريد اليهود، وإنما ما هو جيد لليهود. هذا هو الفرق بين السياسي وبين القائد. نحن يجب أن نقول لشعبنا ما هي الحقيقة المفيدة له. برأيي النضال إلى جانب قوى ديمقراطية يهودية هو أيضا أداة مفيدة وأيضا استراتيجية صحيحة.